احنا واحدة واحدة كده وبهدوء هنتكلم على شخصية تاريخية أسطورية عدت في تاريخ مصر، شخصية الرئيس محمد أنور السادات. السادات ده زاهد في المناصب، بدليل انه بعد ما مسكوا البلد كتب ورق للرئيس عبد الناصر وقال له اعفيني من المناصب السياسية. وفعلا كل التنظيم الضباط الأحرار ياخدوا وزارات ومسؤولين عن وزارات ما عدا هذا الرجل. كل اللي مسكه كنصيبه من الثورة انه كان تولى الاشراف على جريدة الجمهورية. السادات الحقيقة كان داخل مصر شغال بنظام، يعني اللي يقدر يقلب اي حاجة يقلبها في البلد دي ان شاء الله تبيع الاهرام. انا بشوف ان السادات كان سابق عصره سواء في قرار الحرب او في قرار السلام. لولا السلام مع اسرائيل ما كانتش مصر وصلت للحل المتردي ده. لولا السلام مع اسرائيل كان ممكن نبقى دولة محترمة عظيمة. كوني اخد خطوة اني اروح زي ما هو قال في الخطاب اللي جبناه من شوية للكنيسة الاسرائيلي نفسه ورايح منتصر وقال لهم عشان تبقوا جنبنا عايشين في سلام لازم تبقى القدس عاصمة دولة فلسطينية. لولا السلام مع اسرائيل الحقيقة ما كانتش اتباعت القضية الفلسطينية. الراجل اللي بيبهر العالم، يعني ايه 71 يجي عامل مطير الروس، 72 عامل حاجة اسمها ثورة التصحيح، 73 حرب اكتوبر، 74 انفتاح، 75 فتح القناة. السادات كان تجبر وتفرعن وحس انه عمر بن الخطاب، حس انه شخصية تاريخية كن فيكون. شخصية الرئيس محمد أنور السادات شخصية تاريخية أسطورية عدت في تاريخ مصر. السادات كان مش مشغول بجوه، لكنه مشغول بأنه يصدر نفسه كشخص فريد لم يظهر في الحياة غيره. السادات ما كانش عنده خلق انه يقرأ ولا حتى التقارير. احنا افتقدناه لأنه لو كان كمل شوية كان ممكن تبقى إنجازاته أكبر كمان. الحقيقة إن السادات كان بيدير الخارجية والمفاوضات على إنها عزبة بتاعت أبوه، لأنه كان داهية العالم العربي ومصر ولم تشهد واحد في يعني في ذكاء السادات. ليك إنك تتخيل يا مؤمن إن السادات كان بيتفاوض لوحده مع مناحم بيجن في كامب ديفيد أو مع جيمي كارتر لوحده في حتت غريبة في كامب ديفيد. يعني كان الامريكان لما يحسوا ان السادات معصلك في نقطه من النقط كانوا يستنوه بيركب عجله مثلا ويروحوا يقابلوه مع مناحم بيجن هناك والخارجيه مش موجوده. السادات كان حاله خاصه جدا في تاريخ الحكام اللي حكموا مصر على مدار تاريخها. الراجل ده تربيته واصوله الريفيه اكسبته صفات ما كانتش في صفات حكام كتير. السادات ابن امريكا البار. الامريكان دلعوا السادات قوي ان ممكن واحد من سنة 18 ولاده ل 81 قضى حياته كلها بيناضل في سبيل مصر وبيحارب في سبيل مصر وبيرفض في سبيل مصر ويتقطع أكل عيشه في سبيل مصر. السادات كان تجبر وتفرعن وحس انه عمر بن الخطاب. القادة العظام ما يقدرش يموت زي أي شخص عادي، زي مواطن عادي كده جاله شوية مرض وسخونة ومات. القادة العظام لو ماتوا كده بينتحروا زي الناس كتير قوي. إنما السادات لأنه قائد عظيم كتب له القدر هذه الموتة، هذا الاغتيال. كتب له القدر إنه يموت في وسط شعبه أو في وسط جيشه في يوم عرسه. السادات لما قرر يحضر العرض العسكري جهز بدلة فيها كل الرموز اللي ممكن تقول لك قد إيه الراجل ده كان مغرور. بدلة على الطراز الألماني بزهرة اللوتس والقمشة اللي ماسكها في إيديه دي وكأنها الصولجان. إنما هيظل في التاريخ هناك شخص عاش بطل وعاش للسلام واستشهد من أجل السلام، اسمه محمد أنور السادات.